بكم في اول فيديو ديال لوديت الاسيس. غادي نشرحوا لو كور ماجسترال ديال الاستاذه حبيبه ابو حفص. قبل ما نبداو نقدموا لها جزيل الشكر على كاع دوك المجهودات اللي كانت قدمات لينا خلال هاد السنوات كامله في الموديل ديال ميكرو ايكونومي ماكرو ايكونومي، يعني ودابا لوديت وكاع دوك لي بروف اللي كانوا قراونا في لونيفرسيتي ديال ابن زهر. اول حاجه، واخا الشرح ديالي ما غاديش يكون بحال الاستاذه حبيبه ابو حفص، ولكن غادي نحاول ما امكن انني نبذل مجهودي الشخصي، وكنتمنى يعجبكم وتفهموا اكثر. اول حاجه غادي نشوفوها لا ديفينيسيون ديال لوديت. كيسكو سي لوديت؟ هو واحد لانفيستيغاسيون اي ايفالياسيون، يعني بحال هو واحد العمليه ديال التحقق والتقييم. دياغنوستيك يعني هو واحد التشخيص. عاوتاني ليفالياسيون، اذا لاحظتوا هنا ليفالياسيون تعاودت دو فوا. من بعد لوديت هو واحد الريكومونداسيون، يعني مجموعه من النصائح. اون ديمارش سبيسيفيك ا بارتير دان ريفيرونسيال، يعني هو واحد المنهج خاص كيرتكز على الريفيرونسيال. ريفيرونسيال شي حاجه كتبنى على الحجه. من بعد لوديت est une démarche d'observation, d'analyse et d'interprétation. يعني لوديت هو واحد المنهج ديال الملاحظة والتحليل والتفسير. من بعد لوديت لونغليسيزم كلون بو رومبلاسي بار، يعني الانجليز كانوا كيرومبلاسيو هاد لو مو ديال لوديت بار لو مو ديال لو كونترول. يعني عوض ما يقولوا لوديت كانوا كيقولوا كونترول، كانوا كيقولوا فيريفيكاسيون، اكسبرتيز هو فحص، ايفالياسيون etc. vient du verbe latin اودير، يعني هاد لو مو ديال لوديت جات من واحد لو فيرب لاتيني اودير، اللي المعنى ديالو en français écouter يعني الاستماع. les romains employant ce terme pour désigner un contrôle. الرومان كانوا كيستعملوا هاد لو تيرم ديال لوديت باش يقاد واحد لو كونترول بسميت لامبرور، يعني بسميت الحاكم sur la gestion du province، بخصوص التدبير ديال العملات. لو بروميير كابيني دوديت ديال لوديت كانت في لندن. دابا غادي نشوفوا لي ديفينيسيون ديال لوديت انترن. اول ديفينيسيون قدموا لينا لو ماناجر رونار، قال بلي l'audit interne c'est tout ce que devrait faire un responsable pour s'assurer de la bonne maîtrise de ses affaires. يعني l'audit interne اي حاجه ممكن يديرها واحد الريسبونسابل، يعني واحد المسؤول باش يضمن تحديد ديال لي زافير، يعني تحديد ديال الاعمال ديالو بواحد الشكل اللي مزيان بزاف. وكيشوف سي لو نافي لو طون، يعني واش كاين الوقت لهذا الشيء، اي سي سافي كومون سي ابروندر، وكيفاش غادي يقدر يحقق هذا الشيء، اولا كيفاش غادي يقدر ياخذه. من بعد غادي نشوفوا ديفينيسيون ديال افاسي. افاسي هي واحد لانستيتيسيون فرانسيز des auditeurs et consultants internes définit l'audit interne en tant que بعدا افاسي هي واحد المؤسسه فرنسيه ديال لي زوديتور والمستشارين الداخليين. عرفات لنا لوديت انترن على اساس هو واحد لا فونكسيون ديكسبرتيز انديبوندون او سين دو لونتربريز، يعني هو واحد المهمه ولا واحد الوظيفه ديال الفحص المستقله كنديروها في لونتربريز. assistant la direction de celle-ci pour le contrôle général de ses activités، يعني كتعاون الاداره باش تقاد واحد لو كونترول جينيرال بخصوص اولا على هذوك لي زاكتيفيتي ديالها، يعني الانشطه ديالها. هنا دي زوتر ديفينيسيون قدمتهم نيت نفس لانستيتيسيون فرانسيز افاسي، ولكن ما غاديش نقراهم ونشرحوهم هنايا. غادي نمشيو ندوزو نيشان الخططات حيت عفوا حيت البروف كتبت هنايا دي تكست وحولاتهم على شكل خططه، يعني باش تقرب لينا الصوره اكثر وحسن الخطط غادي نستوعبوا فيها اكثر. اول ديفينيسيون l'audit est une activité indépendante et objective، يعني l'audit هو واحد النشاط مستقل وهدف.
البروف ديما كانت كتقول لنا في الكور، كتركز لنا ديما على هاد اكتيفيتي انديبوندون اي اوبجيكتيف، حاولوا تعقلوا عليها. وكانت ديما كتقول بلي لوديت سي هو لو كونترول دو كونترول. يعني الناس اللي كيحضروا راه غادي يكونوا ردوا لي على البال. نرجعوا، قلنا لوديت اي اون اكتيفيتي انديبوندون اي اوبجيكتيف، يعني هو واحد النشاط مستقل وهداف qui donne l'assurance sur le degré de maîtrise de ces opérations. يعني هاد لوديت هو واحد النشاط اللي كيعطينا واحد التأكيد على لو دوغري دو ميتريز دو سي اوبيراسيون، يعني كيعطينا واحد التأكيد على الدرجة ديال التحكم ديالنا في دوك لي زوبيراسيون، يعني في دوك العمليات اللي غنديرو. et lui apporter des conseils pour les améliorer. وفوق هادشي كامل كيعطينا نصائح باش نحسنوا في هادوك لي زوبيراسيون، في هادوك العمليات. contribuer à la création de la valeur ajoutée، وكيساهم كذلك باش يخلق لينا واحد لا valeur ajoutée. L'audit permet d'atteindre des objectifs par le moyen de l'évaluation du processus. يعني l'audit كيمكننا أننا نحقق دوك الأهداف عن طريق les moyens d'évaluation du processus، عن طريق الطرق ديال l'évaluation et du processus. أول حاجة كاينة في هاد لي موين هي الماناجمنت دو ريسك، يعني كيورينا إدارة الأخطار، بحالاش غادي نديرو لو ماناجمنت ديال هادوك الأخطار. ثالث حاجة دو كونترول، يعني المراقبة. عفوا ثالث حاجة دو غوفرنمون d'entreprise. وأخيرا pour lancer des recommandations qui visent à renforcer leur efficacité. يعني كيعطينا نصائح اللي الهدف ديالها أنها تعزز من الفعالية أكثر. دابا غادي نشوفوا لي زاكتور و لو بارتي برونون ديال لوديت. يعني نقدروا نقولوا لي زاكتور او ميم طون نقدروا نقولوا لي بارتي برونون، يعني عقلوا عليهم بجوج. يعني دوك الاعضاء اللي كيكونوا في لوديت، اول حاجه كيكونوا لي زاكسيونير اكتويل، من بعد لي ديريجون اللي هما المدراء كيشوفوا هذيك لو ماناجمنت ديال لونتربريز كي دايره، لي زاكسيونير بوتونسييل اللي كيهمهم la situation financière de l'entreprise، يعني الوضعيه الماليه ديال l'entreprise. من بعد لي سالاريي اللي هما العمال اللي كيشوفوا لي كونديسيون دو طرافاي اي دو ريمونيراسيون، يعني كيشوفوا دوك ظروف العمل كي دايره والاجور ديالهم. ليطا الدوله اللي كتهتم بلا سيتياسيون فيسكال، يعني الوضعيه الضريبيه. اخيرا لي فورنيسور لي كليون، لي فورنيسور كيشوفوا لو تريتمون دي فاكتور زعما معالجه الفواتير. لي كليون كيشوفوا لا كاليتي دي سيرفيس، يعني كيشوفوا الجوده ديال هذوك الخدمات. pourquoi on a besoin de l'audit au sein de l'entreprise، يعني علاش كنحتاجوا هاد لوديت في لونتربريز ديالنا. اول حاجه هي الكونفيرماسيون دو لا فاليديتي دي زانفورماسيون، يعني كنتاكدوا من صحه هذوك المعلومات. الحاجه الثانيه pour maîtriser le système de contrôle interne et de l'organisation، يعني باش نتقنوا اكثر داك النظام ديال لو كونترول انترن في l'organisation. النقطه الثالثه s'assurer de l'implication des lois et de la réglementation en vigueur، يعني خصنا نضمنوا التطبيق ديال دوك القوانين والقواعد المعمول بها. une meilleure vision de l'activité de l'entreprise، باش تكون عندنا واحد النظره مزيانه بزاف بخصوص الانشطه ديال هاد لونتربريز. s'assurer de respect des normes internationales de déontologie، يعني خصنا نضمنوا الاحترام ديال مجموعه من المعايير الدوليه الاخلاقيه. maîtriser les risques inhérents à l'exercice de la mission des dirigeants et d'éviter toutes sortes de dérivés، يعني خصنا نسيطروا على هذوك المخاطر اللي كاينه في الممارسات ديال الوظائف ديال لي ديريجون، ونحاولوا ما امكن اننا نتجنبوا كاع الاسباب اللي غادي يؤديونا نحو واحد الانحراف، يعني لو ديريف.